عشاق الذرة وينكم؟ دائما تخلوها على النار زايد عود تستوي بسرعة، وهاي معلومة غلط لان هي بيها مادة نشويه، ايش قد ما تسلقها زايد ايش قد ما تصير قوية بزايد. حتى تطبخها بطريقة صحيحه تعال اعلمك. تجيب هاي الجدريه وتحط بيها مي وملح وتتركها لحد ما تغلي. نظف هذا البطل تنظيف زين، نظفناها بطريقة صحيحه والماي عندنا قام يفور. نطفي النار هسه ونذب هاي هنا، نقولها bye bye، ونسد عليها ونعوفها لمدة ربع ساعة. قامت تطوف عندكم تقدرون تخلون اي قبغ مال جدر جوا وتغطس جوا الماي. هسه بعد ما عدت ربع ساعة نجي نشوفها شلون صارت. حارة، خل اجيب شي. حتى لونها تغير. نسوي نشيلها ونصفيها لحد ما تبرد حتى نبدي ناكلها. بس باعوها جاي تدخن، ما انتظرها تبرد لان بصراحة ريحتها وشكلها يشهي.